عمرك سألت نفسك ليه في ناس بتدخل أي مكان وكأنها ملكة الدنيا؟ الثقة مش حاجة بنتولد بيها، دي حاجة بنتعلمها. الثقة مش صوت عالي، الثقة هدوء. مش لازم تبان قوي عشان تكون واثق. ساعات القوة في السكوت. اللي واثق في نفسه مش بيستنى حد يطبطب عليه ولا مستني حد يقوله أنت شاطر. هو عارف قيمته حتى من غير تصفيق. الثقة بتيجي من التجارب مش من الكلام. كل مرة تقع وتقوم بتزود رصيدك، وكل مرة تغلط وتتعلم بتبني نفسك من جديد. أكبر عدو للثقة هو المقارنة. لما تقارن نفسك بغيرك بتنسى إن لكل واحد طريقه، وإنك مش متأخر، إنت بس في سكتك. الناس الواثقة مش كاملة، بس متصالحة مع نقصها وعارفة إن الكمال وهم. الثقة مش إنك تنجح دايماً، الثقة إنك تكمل حتى لما تفشل، وإنك ما تهربش من المحاولة. في ناس بتبان واثقة وهي من جواها مهزوزة. علشان كده الثقة الحقيقية مش شكل، دي إحساس جواك. لما تثق في نفسك قراراتك بتبقى أوضح، كلامك بيبقى أهدى، ونظرتك للحياة بتتغير. الثقة مش معناها إنك ما تخافش، الثقة إنك تتحرك رغم الخوف، وإنك ما تخليش الخوف يوقفك. خليك فاكر، رأي الناس مش تعريف ليك، وقيمتك مش بعدد اللي معجبين بيك. انت قيمتك في اللي بتعمله وفي اللي بتبقى عليه. الثقة رحلة مش محطة، وكل يوم عندك فرصة تبنيها من جديد. ابدأ بنفسك والباقي هيجي لوحده. لو المحتوى ده عجبك ما تنساش تشترك عشان توصلك معلومات أكتر عن علم النفس.